مبروك علينا فرحتنا الليلة، يا أعز الناس بنعيش دنيا لوحدينا، اليوم ده يومنا ومين يلومنا، عيشنا يومين حلوين من حياتنا. الله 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 الله، قمر بجد ما شاء الله، والله الله الله الله، أنا بنتك بحلم والله، والله أحلى فرحة الليلة، فرحة لما كل العيلة، والله 2000. رجاله مع بعض مع بعض مع بعض يا رجاله، تكبيس يا حبايب قلبي، عاش عاش، بنقدم تكبيس بنقدم تكبيس، عاش عاش يا ابطال، عاش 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 ابطال، عاش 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 مع بعض مع بعض يا رجاله مع بعض. والله طارق وافي وابو سلمان وافي، الله يسعدهم، والله وافيين طارق وابو سلمان ما قصروا، الله يسعدهم يا رب. شباب مع بعض مع بعض يا رجاله. بالله يا أخي ارحم ترحم يا أخي، يا أخي يا أخي ارحم ترحم يا أخي، يا أخي الكلمة الطيبة صدقة يا أخي، بالله لا تستهزأ يا أخي، بالله يا أخي لا. ليش بحياة ربك أخي السؤال واحد، داعمينك من الصين؟ السؤال انت اللي داعمينك من الصين. عيد احكامك يا زلمه، عيد احكامك. صدام اصلا. الحكم الاول شابه على شعرك، الحكم الثاني بتحكي لمدة 3 دقائق فوق الجولة، دقيقة كمان بالصين لمدة 3 دقائق بتحكي بالصيني. الحكم الثالث بتشق فلوسك، الحكم الرابع بتجيب بيضة بتشربها، الحكم الخامس كيف قطع شعره؟ بتقول من سوق السمك. الحكم كيف قطع الخامس شعره كيف؟ بدنا صوت الارنب. يلا يلا صوت الارنب جولة واحدة. يلا okay okay okay، لا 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 لا، ما بصير ما بصير، 5 دقائق 5 دقائق. okay okay، برح احط لك اياه بنص الجولة الجاية كمان. يلا 5. يلا هذا بقول لك طلع صوت ارنب، طلع يا حبيبي التيك توك على الفلتر. لا يا شباب، بس صبروا له الونات، ما صبروا له الونات، كل جولة ب 2000 عم يفوز، كل جولة ب 2000 يا شباب. لا حدا يحط رقم 7 بالتعليقات ولا حدا يضحك شباب، بس كبسوا، لا حدا يضحك ولا يحط رقم 7 يا شباب، بس كبسوا حبايبي. الكم الكم انت اللي عندك الكم. ارحب. اوه اوه على التيجان ما شاء الله. اوه ارحب يا وحش. نعم فاضل. نعم جو فاضل، ارحب جيو جيو فاضل ناس. يا حبيبي على الصدام انت ولا شباب. خلي اخر ثواني شباب، خلي لك الطلقة شباب تروح جولة سهلة، خلي لك الطلقة حبايبي. الجولة سهلة، الجولة سهلة، الجولة سهلة، قولوا يا رب، بس قولوا يا رب. جميل. شباب لا حدا يحط رقم 7 يا شباب، بس كبسوا. شوف تعلم تعلم يا شباب، لا حدا يحط رقم 7، بس كبسوا. في عندك، في عندك هيك دعم بتاع جولة سهلة، جولة سهلة والله، في عندك هيك دعم والله. خلاص ما فيك تروشيني. مي خدي screenshot. ماشي يلا، انا عارفه ان انت بتضحكي عليا يا مروه، بس يلا هاخد لك screenshot عشان انت ايه. يلا وريني. يلا اصدقائي شدوا، يلا وريني. يا جماعة اكرم عليا حد ياخد screen بيقدر يبعث لك صفاتك وانت بتصوتي. خليفة اسمع. يا لهوي الرابعة في باطي. الله اكبر، الله استغفر الله العظيم يا رب. 5. 5 هاتي لي بقى الموبايل بتاعك وروحي على السطح كده، هشوف حاجة ترميها على العربية. okay okay يلا بصي. على نفسي، مش هنفذ على نفسك. طب بصي سيبي البيضة على الارض وروحي بعيد صوتي وتشجع اقعدي. شو اصطم عليها برجلي؟ لا شو اللي برجلك؟ لا مش برجلك، استغفر الله العظيم يا رب، بطيبة قلبك مش برجلك يا ماما، اقعدي عليها. اقعدي عليها، يلا يا بنت. بابا مش هقبل، اديني مكان زي الناس، ولا اوريك اخليك شوف لو كنت اخليك تدخل البيضة في طيبة قلبك. ايه احترمي نفسك، اللي ده ابنه. والله انت احكام زي الناس. السويطه لو ما صوتهاش اخر مرة بما يرضي الله هتعيد ال5 بيضات. شوفي انت كسرتي في البطة صح؟ عايزك تبعدي شعرك الحلو في قفاكي ده، قفاكي قفاكي، مش في شعرك. لا بدي قفاكي، جوه قفاكي، صوتي ودرجن اخبطي. يا لهوتي يا لهوتي، البيضة في قفايا. انزلي انزلي. والله لا مسكه الشواربه، بس اربو خطي يا شباب. انتوا مع بعض صعبوا ال score مع بعض، صعبوا ال score مع بعض اصدقائي مع بعض. دخيل قلبك اس يا الله، يسعد قلبك يا ريسر، الله يسعدك، يسعد قلبك يا ريسر، الله يعزك. رد عبد، رد عبد. شو عبد؟ قلت لك ما يحتاج ال double، ما يحتاج ال double، المطانيخ اللي عندي ما يحتاج ال double بابا، ما يحتاج ال double، ما يحتاج ال double عبد. يا شباب علي ستة، يا شباب علي ستة. انت اللي عندك هيصدر لهم مستوى لما لك خلاص بقى صرعتي راسي والله. حدا يحضر لا مسكت من شواربك، شايفه شواربك؟ لا مسكت من شواربك، بس حدا يحضر. 10-0 بس، اخذك 10-0 هيظهر لك مستوى صح؟ بس اخذك 10-0 هيظهر لك مستوى. لغاية دلوقتي 4-0 5-0 بلا رد، 5-0 بلا. شفت ولاد سايب بيعملوا ايه؟ يسعد قلبك، بيض الله وجهك يا حمدان. ويرضيك ويكبر بخاطرك. الله يفرح قلبك يا شيخ. احتفل بلغين، ما عندهاش راجل يرد، ما عندهاش شخص خلينا نقول عليه كفو. عندنا 4000 في ال live، لو جالك حد والله العظيم لفرك لك غلك والمصحف الشريف. في حاجة قرف، طلعت الكومي. ما حد يتدخل، حد يتدخل. موت. يعني قلبي ورد قلبي يتفرج. نزلي دموع اكتر يا مزة، نزلي دموع، ما تخجليش. نزلي. موتي موتي. والله ما هحلك يا زوز، والله ما هرحمك. بتفتح معي وتلقاني بالشكل ده، او بتلقاني مع خصم. هلا ما عنديش خصم، بستغل الفرصة. ربعي تكبيس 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 تكبيس. ربعي كبسة، لا تخاف لا تخاف، اغطي الكاميرا ما تشوفني. والله نازله من مردغه، نازله من حكم، اقسم بالله. شباب ترى ناقصه. ربعي تكبيس على الشاشة، تكبيس 3000 يا ربعي، 3000 يا ربعي، 3000 تكبيس على الشاشة ربعي، 3200. شدوا على التكبيس، تكبيس على الشاشة، تكبيس. بدالك عشان وقت ما يجي دوري ما تزعليش. مستواكي وين؟ مستواكي وين؟ على ايديكي لفوق. اعملي ما بدالك، اعملي ما بدالك عشان لما يجي لي حد امسك. شو؟ ما فهمت شو يعني؟ شو يعني؟ يعني اكسبي واعملي اللي انت عاوزاه واحكمي عشان لما يجي حد ساعتها انا يجي دوري. طب يلا لما يجي حد، اي ساعة حيجي حد؟ هو اي ساعة حيجي حد؟ لما بس لما سكر ال live بيجي الحد، لما سكر ال live اصدقائي تكبيس تكبيس حكم من 2000 ايد وحده. يلا على خطك يا حرام يا حرام. يلا يا جماعة رح ارجع عيد 100 شخص يصوت على الاحمر، 100. بتموت بتموت بتموت. no comment هنا، تايجر هنا. بتقول لها انا اعداله ما تقلقش، بتقول لها انا اعداله ما تقلقش، بتقول لها انا اعداله ما تقلقش. يا حبيبي okay okay بس اصبر ليطلع البث، اصبر. بتقول لها انا اعداله ما تقلقش. كبسوا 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 كبسوا. ملوك ما يروح ال double 140. حدا يفتح ال double شباب.